وهما باغيين يطالبوا بحقوق معينه او يعبروا على راي سياسي، فانتم كحزب تقدم الاشتراكيه بطبيعه الحال لا يمكن ان توافقوا على هذا، لان مرجعيتكم تتناقض مع هذه السلوكات اللي هي السلوكات تدخل في اطار يعني خصها تكون داخله في اطار الماضي. ولكن يعني كيف ترون هذه يعني الحصيله يعني اللي هي لا تشرف المغرب واللي يحاسب عليها دوليا واللي تتعارض مع الالتزامات المعلنه لا في الدستور ولا في الخطاب الرسميه ولا حتى في يعني التصريح او الحكومي الذي اعلنتموه في بدايه عملكم؟ كذلك بايجاز نقول لك مره كنتفهموا، مره كنتحرجوا، لان التدبير الحكومي هكذا معمول، وفي ذلك يقع نقاش. في بعض الأحيان اكتفينا بنقاش داخل مكونات الحكومة. في بعض الأحيان الأخرى نبهنا بما في ذلك في بلاغات ديال المكتب السياسي الأسلوب باش نقولوا التعامل باللياقة الضرورية مع هذه الأمور. وفي بعض القضايا الأخرى كتسمع اعتبارات من الأوساط الصاهرة على الأمن اللي لما كتكون في موقع المسؤولية كتقدرها، يمكن ما تتفقش معها 100% ولكن كتقدرها بالطبع. وأعود لأقول لك بأن بالنسبة لنا احنا الحرية هي الأصل، الحرية هي الأصل بالطبع. الحرية المؤطرة بالقانون وبالدستور. ولكن من المسؤول عن عنف القوات العمومية؟ معروفة. لأن الحكومة يعني بعض الأحيان كنشوفوا مواقف يعني إيجابية، ولكن في نفس الوقت العنف لا يتوقف. في بعض الحالات يمكن لي نقول لكم بأنه كان نقاش. مثلا لما استمرت الحركة الاحتجاجية في الموضوع ديال الصحة كان نقاش، كانت مظاهرات، وكنا كنسعاو دائما بالرغم من اننا احنا مثلا في الحزب كنا معنيين مباشرة، كنا كنسعاو الى انه يتم التعامل مع استمرار الوضعية وتوقيف السير يعني التطاول على الساحة العمومية وعلى الشارع العام وغير ذلك. مع ذلك كنا كنقولوا الله يخليكم كلها يعني غدوز، شوفوا تعاملوا بلطف. في بعض الأحيان الأخرى كان هناك اعتقاد بأن هناك قضايا اللي ما يمكنش تدوز، ولا اقتضى الأمر أنه يوقع شوية ديال العنف كما يقع في بعض الأحيان في بعض البلدان اللي كنشوفوا بما فيها بلدان ديمقراطية. هذا مشكل يمكن لي نقول لك بأنه فيه المرجعيات وفيه الدفاع على المبادئ، وفيه في بعض الأحيان عندما تكون في تدبير الشؤون باش نكون أخلاقي معك، باش نبقى محترم الأخلاق. كليش نجي عندك هنا ونقول لك أنا غناخذ الزوينة والخايبة ماشي ديالي. كاين وزارة الداخلية وكاين مصالح مسؤولة على الأمن، أنا معاه في الحكومة، فبالتالي خصني ناخذ quand il y a des mauvaises choses ça gicle aussi sur moi، يعني كترشني كذلك. هذا الواقع ديال التدبير العملي ديال كل شكرا سيد الامين العام. اذا كاين شي سؤال من القاعه قبل الانتقال للمحور الدبلوماسي اللي غنختموا به. الدبلوماسي غادي يكون بتركيز شديد. هناك سؤال واحد الاخ هناك، تفضل. صباح الخير. السلام عليكم. سؤالي هو مع طارق درار صحفي فبراير. سؤالي للسي نبيل امين عام حزب التقدم الاشتراكيه هو يعني حول انتم تحملون مرجعيه
يسارية رجعية شيوعية تقدمية حداثية. تحالفتم مع حزب العدالة والجمهورية اللي كيحمل مرجعية إسلامية. يعني السؤال كيف دبرتم الاختلاف والنقاش داخل الحكومة في عدد من القضايا المصيرية وفي عدد من القضايا التي تهم المجال الحقوقي والمجال الحداثي؟ يعني سؤالي للسي نبيل هو كيف دبرتم هذا الاختلاف؟ Je voudrais poser la question en ce qui concerne la nation Mazir. Avez-vous fait partie de l'élaboration, avez-vous élaboré cet avant-projet, avez-vous participé à l'élaboration de cet avant-projet sur la loi organique relative à la Mazir? Deuxième question, toujours en ce qui concerne la Mazir, pourquoi est-ce qu'une commission n'a pas été mise sur pied comme cela a été fait pour le Conseil national des langues et de la culture marocaine? بسرعة بالنسبة للسؤال الأول، كون هذا الأمر دبرناه سلبا، كون خرجنا من الحكومة ولا انفجرنا ولا ما تسالش، يعني أنا جاوبتك. كون ما قدرناش ندبروه، كون راه واحد الوقت شعرنا براسنا في تناقض حقيقي، وكون راه خدينا شي قرار ديال الانسحاب ولا ديال شي حاجة. ذلك فيما يتعلق بهذا sur la première commission, vous le savez. On était à l'origine, proposition, comment, etc. ديال الكونساي. كونساي سميتو المجلس كونساي المجلس الوطني للغة. هذيك كنا راكم عارفين المسار مع السيد وزير الثقافة، واقترح ودار اقتراح وتم تبنيه ومشات الأمور. واعتقد انها كانت استشارة إلى غير ذلك. في الآخر وقع انتظار إلى درجة أنه حسب المعلومات اللي عندي، أنا ما كنتش مباشرة، يعني كنت كنسول حسب المعلومات اللي عندي selon les informations que j'ai, il n'y a aucune autorité, un ministère qui a été chargé de pondre un avant-projet ou une démarche, comme ce qui a été le cas pour le Conseil. C'est resté comme ça jusqu'au bout. C'est pour ça qu'il n'y a pas eu de commission. C'est pour ça qu'il y a eu juste, semble-t-il, une approche d'elle poser un texte que personnellement je n'ai pas vu. Enfin, ni moi, ni mon parti, ni les membres de mon... شفناه في النهاية ما جاء. Il se trouve qu'en plus أنا من سوء حظي أنني ما كنتش حاضر لما داز في المجلس. Je n'étais pas présent. Donc voilà, c'est tout ce que je peux vous dire sur cette question. ربما هذا دليل على ضرورة المرور بالمحاكمة الرقمية باش يكون عندك لو تكست اون طون اوبورتون. ندوزو الآن للمحور الأخير وهو المتعلق بمحور الدبلوماسي، ونظرا لأن الوقت يزاحمنا لأنه السي أحمد في الآخر غياخذ الكلمة باش يعطي واحد خلاصة لهذا النقاش كاع اللي قمنا بها منذ البداية. سي محمد، عندك شوية أسئلة في ميدان الدبلوماسي؟ Les deux en même temps, d'accord. عندي عدة أسئلة ولكن نظرا لضيق الوقت سنتحدث جوج أسئلة فقط. La diplomatie est souvent le parent pauvre des politiques proposées par nos formations politiques. C'est certainement le fruit de l'histoire, mais c'est aussi la conséquence d'une organisation institutionnelle. Notre Constitution donne la prééminence à Sa Majesté en matière de définition de la politique étrangère. C'est l'article 42 qui précise que Sa Majesté est le représentant suprême de la nation, garant de son intégrité territoriale. L'article 55 qui donne à Sa Majesté le pouvoir d'accréditer les ambassadeurs et de recevoir les accréditations des ambassadeurs des pays étrangers. Certes, mais ma première question, avez-vous le sentiment qu'il y a matière à interprétation, je dirais, par rapport à l'esprit de la Constitution? Et est-ce que les partis politiques qui sont en responsabilité dans un gouvernement ont un rôle un peu plus, on va dire,
plus extensif à jouer en matière, je dis bien, de définition de la politique étrangère et non pas de mise en œuvre dans le cadre d'un appareil diplomatique. Donc, est-ce que c'est votre perception des choses et est-ce que vous avez la velléité d'avoir des propositions, des suggestions, une coparticipation dans la définition de notre politique étrangère, sachant que notre politique étrangère ne se limite pas simplement au dossier de l'intégrité territoriale, qui est au cœur du dispositif, certes, mais aujourd'hui, le Maroc est devenu un acteur régional important. L'investissement personnel de Sa Majesté en Afrique subsaharienne, notamment, fait que nous sommes une puissance régionale en construction. Nous avons un rôle à jouer en matière de développement des flux de transactions, des investissements sud-sud dans ce continent. Nous jouons également un rôle politique important dans la géostratégie régionale, dans la gestion des flux migratoires, dans la lutte contre le terrorisme, dans la coopération en matière de renseignement. Et donc, un pays comme le nôtre, qui a une taille intermédiaire, mais qui a une volonté de rayonner au-delà, et bien au-delà de son poids dans l'économie régionale, est-ce que, dans ce contexte, et ça sera ma seconde question, puisque vous voulez les avoir en même temps, est-ce qu'un pays comme le nôtre, qui a cette ambition, doit revisiter ses relations avec les trois superpuissances actuelles, les États-Unis, qui est une puissance traditionnelle qui se maintient dans son leadership, la Chine, qui est une puissance ascendante sur le plan économique et financier, en plus d'être une puissance régionale et internationale avec des attributs de la puissance qui vont au-delà de l'économie, des attributs purement militaires. Et enfin, une troisième puissance qui est la Russie, qui est une puissance déclinante sur le plan économique et financier, mais extrêmement puissante sur le plan militaire, et elle le démontre chaque jour en Syrie et en Ukraine. Et donc, est-ce que vous avez, dans votre vision de ce que devrait être la politique étrangère du Maroc, des idées pour reconfigurer nos relations avec ces trois superpuissances? Dans vos questions, et je l'ai fait en aparté, je le fais publiquement, je répète cela pour le mouvement d'Amer de manière générale par rapport à la perspicacité, à la sagacité des idées que vous développez, de l'approche que vous mettez en avant. Et je souligne en particulier comment vous abordez vous-même, c'est ça, un certain nombre de questions économiques et maintenant diplomatiques. Alors, je vais vous dire, dans vos questions, il y a déjà les réponses. Et donc, dans les réponses que vous suggérez, c'est ce que nous pensons. Nous pensons que, sur la première question, les choses sont claires. Comme dans d'autres pays. La politique étrangère est du ressort de Sa Majesté. Maintenant, dans la définition de cette politique, dans les idées qui peuvent être débattues, le rôle des partis politiques, le rôle des associations, le rôle des acteurs, c'est de suggérer, c'est de dire, voilà un certain nombre d'orientations qui pourraient améliorer notre diplomatie, qui pourraient améliorer l'action du Maroc à l'international. Et donc, c'est ce qui explique que dans notre programme, la dernière partie, même si elle est courte, c'est une partie qui est réservée à la place du Maroc dans le monde. Pour dire justement, et c'est la deuxième partie de votre question, pour dire il y a un certain nombre de fondamentaux aujourd'hui sur lesquels il s'agit d'agir. Oui, nous sommes d'accord que l'orientation actuelle qui tend... Vous savez, ce parti a toujours défendu une idée extraordinaire depuis le départ, depuis très longtemps, depuis des décennies, c'est la diversification de nos relations, qu'elles soient diplomatiques et politiques, qu'elles soient économiques. Et concernant le commerce extérieur, les amènes, vous vous rappelez de ces choses que nous défendions, en disant nous ne devons pas avoir un seul partenaire, on ne doit pas travailler uniquement avec, à l'époque, l'Occident, l'Europe, les États-Unis ou autres, il faut également avoir d'autres partenaires. Aujourd'hui, c'est ce qui se fait. C'est pour cela que nous enregistrons très positivement l'ouverture sur la Chine, l'ouverture sur la Russie, l'ouverture sur l'Inde comme grande puissance.
bien sûr, l'ouverture sur le continent africain aujourd'hui, qui est une politique majeure qu'il faut soutenir. C'est l'avenir du Maroc. La place du Maroc dans le monde, c'est d'abord sa place en Afrique. On aurait souhaité aussi qu'il puisse rayonner dans le monde arabe, يعني في العالم العربي يكون عنده مكانة ديالو وعنده المكانة ديالو. المشكل ديالو هو وضعية هذا العالم، ماشي مشكله هو ولا مشكل المغرب، هو وضعية هذا العالم. علاش؟ لأنه en particulier le Maroc, à travers notamment les discours de Sa Majesté, à travers les orientations courageuses, audacieuses, porte une voie de démocratisation des rapports internationaux. يعني خطاب ديال صاحب الجلاله حنا بنفسنا كيظهر لي كلنا نفاجئ جبا في بعض الحالات لما كنشوفوا الطابع النضالي هكذا اقول ديال الخطاب ديال الرياض، ديال الخطاب ديال ابيجان، هذو الاخرين اللي متعلقين بقضايا مرتبطه بهذا الشيء. يمكن لا الا ندعموا هذا التوجه اليوم، وكذلك ما يمكننا الا ندعموا التوجه وقايلينها في البرنامج اللي مرتبط بالعنايه المغاربه ديالنا في الخارج. ماشي العنايه فقط، حقيقه باقي ما نديرو كثيرا على مستوى الاستفاده من هذه الطاقات الهائله. أزيد من 5 مليون فيهم طاقات، فيهم خبراء، فيهم فنانه، فيهم مهندسون، رجال سياسه، رجال ونساء سياسه، فيهم يعني داك الشيء خارق للعاده. يمكن المغرب يستفد من ذلك كثيرا على مستوى ترويج صورته وترويج مكانته عبر العالم. باقي ما يدار على هذا المستوى، وكذلك الدعم ديال الاجراءات المقدامه ما سهلاش الاجراءات المرتبطه بالمهاجرين اللي مقيمين في المغرب. با ايفيدون، انه مزيان ان تكون لنا هذه، لانه كنعرفوا ان في الواقع الملموس بدات بعض المشاكل في بعض الاحياء يعني بعض الفريكسيون اللي بداو، وبالتالي ان تكون للدوله والصاهر على التوجهات الاساسيه ديال الدوله اللي هو صاحب جلاله هذا التوجه. حنا يمكن لا الا نساندو ونزيدو نعمقوه باش نقولوا حذاري، ما نساوش راسنا، ما نساوش شدارنا، شدار خوتنا في بلدان اوروبيه لما نزلوا عليهم في سبب الازمه وفي سبب البطاله وفي سبب ما عرفتش داك الشيء لا غير ذلك. فبالتالي حنا عندنا واجب الضيافه بما بالطبع ياخذوا بعين الاعتبار كذلك ان احنا دوله عندها ما عندها وما عندهاش اللي ما عندهاش. لذلك ما يمكننا الا نمشيو في هذا الاتجاه وباش نلعبوا الدور ديالنا لدعم خاصه ان المغرب كذلك على هذا المستوى. ما ننساوش راه باقي مطروح عندنا الصحراء، راه باقي مطروح عندنا الاستكمال بسبته وبليليه. وفي هذه القضايا لما كنكونوا في الساحه الدوليه بالخصوص يفو سافوار مع واجب الاقتراح، ولكن خصنا نكونوا دائما كذلك مع تقويه اللحمه. راه اون بو با حنا بعدا في حزبنا كيصعب علينا اننا نمشيو مثلا نكونوا حاضرين في شي منتظم دولي ونبدا. سبق لي انني حضرت في المؤتمرات الدوليه وكيكونوا بعض الاخوان مغاربه وكيتكلموا بشكل سلبي على سي با المومون، سي با لا بغيتي تتكلم على هذا الشيء دخل المغرب وقول اللي بغيتي. ولكن لما كنكونوا في مواجهه ديال تحديات معينه في حقوق الانسان ولا في قضيه المراه ولا في ما عرفتاش ولا في كذا، راه خص الواحد يعرف كيف يبقى يعني حريص على ان صوره بلاده تكون مشرقه قدر الامكان بدون تغليط، بدون تبييع الواقع ولا تزييف. شكرا لكم. سؤالي فيما يتعلق بالدبلوماسيه يتعلق بالاداه. تكلمتي عن حق على الطابع النضالي ديال خطب الملكيه الاخيره المتعلقه في يعني مصالح المغرب على المستوى الخارجي والدبلوماسيه الى اخره. وتكلمت في نفس الوقت خطاب ملكي اعتقد 2015 حول الاعطاب اللي كتمس الاداه القنصليه المغربيه. طبعا هناك اختلاف في الادوار، ولكن كاين واحد القرب اذا بغينا نقولوا يعني ما بين الادارتين. اذا كان نفس جديد
أعطي للدبلوماسية المغربية بروح خطاب رياض مؤخرا. واش ما كتشوفوش باستحضار في نفس الوقت الخطاب الملكي المتعلق بالاعطاب ديال الاداه يعني القنصليه، واش ما كتشوفوش، واش ما عندكمش، واش كتصوروا بانه هذا الطموح يعني المعلن عنه في هذه الخطب يعني ما كتطلبش اجتهاد من طرف الاحزاب السياسيه فيما يتعلق بشنو هو المطروح بالنسبه لهذه الادوات من اجل جعلها في مستوى التحديات ديال اليوم في عالميه تغيره باستمرار وبسرعه وبشكل يعني من الصعب التحكم في كل خيوطه. واش كاين اجتهاد فيما يتعلق بحقيقه mise à niveau, si on veut parler en ces termes, de l'outil diplomatique et consulaire. Merci. يمكن لي نقول لك بانه لحد الان الامكانيات التي توضع من الناحيه العمليه لا كموارد بشريه ولا بامكانيات ماليه للاله الدبلوماسيه والاله القنصليه على وجه الخصوص، يعني مثل الاله الدبلوماسيه شي شويه، ولكن الاله القنصليه لتأطير الحضور المغربي في الخارج امكانيات هزيله، وصعيب على اي مناضل شتي تجيب ثلاث المناضلين هما اللي تهزهم وتقول راه مناضلين زعما متشبعين حقوق الانسان وتربيه نضاليه الى غير ذلك، لما تصيفطوا القنصليه في بعض الدول، كنعرف ايطاليا مثلا وعشت فيها صعوبه حقيقيه. لما تكون عندك قنصليه السي صلاح اللي مفروض انها تسد في 4 العشيه واللي في 7:30 8 ديال الليل باقيين سادين داخل في وسط منا على 200 مغربي باقيين كيتزاحموا على باسبور على كارت ناسيونال على ورقه، واحد الفوضى العارمه لان العدد هائل ولان العدد ديال الناس اللي غيخدموا هذا الشيء هذا ما كافيش، ولان هذا الشيء ما يمكنش يتعالج فقط، واخا يهبط هذاك القنصل ويوقف معاهم، وشفت هذا الشيء ويوقف معاهم، وانا شخصيا كنت اذهب ونوقف في وسط داك الشيء وتولي انت براسك كتقاد وكتاخذ ورقه وكتدون وكتصوت باش تفك عليك داك الشيء، واخا دير هذا الشيء من الدوام هذا ما كيمكنش دير هذا الدوام. فلذلك يعني صعيب. قبل كثيرا ما كنا نقول، هذه شهاده في حق هذا الناس، قبل كثيرا ما كنا نقول على الدبلوماسيه الرجال يعني ما حاملينش الهم الوطني، ما عندهمش الروح كذا. صراحه كثير من هاد الناس سواء كسفراء او كناس يشتغلون اطر يشتغلون في السفارات او كقناصل، يعني عندهم واحد الحس ديال وطني هائل، كيديروا اللي قادين عليه، كيجتهدوا كيجربوا بتفاوت، كل شيء كاين فيه اللي كيعرف خدمته كاين اللي اقل، ولكن عموما كنقول نقول لكم بان المشكل بدايه ديال الموارد البشريه وديال الامكانيات. تعرفوا بانه كاين بعض السفارات بما فيهم في دول اساسيه، اغلبيه السفارات لما كنتكلموا على نشاط تأطيري محلي، الاغلبيه يعني ماشي الاغلبيه، ربما الا استثنيتي وحده ولا جوج اللي كنت فيها مثلا ما فيهاش ريال مخصص اي عمل تنويري، اي عمل لترويج الصوره المغرب، لتنظيم تظاهرات ثقافيه، ما كاينش. عندك باش تخلص الموظفين وباش تخلص الضوء والماء وباش تخلص ليسونس بالسلام يبقى انديران. هذا واقع، هذه ماشي انتقاد للوزاره ابدا، كنقول ما عندهمش، يعني الميزانيه لا تسمح في الوقت اللي مثلا الناس اللي يعكسونا في القضيه الوطنيه يتوفرون على صناديق سوداء تماما باش يمولوا جميع الانواع ديال الانشطه. هذا مشكل امكانيات ومشكل ميزانيه، وكتعرفوا ان المغرب هذا هو المشاكل ديالو، واش التعليم، واش الصحه، واش الامن، واش الدبلوماسيه، سي ان بروبليم سيريو. شكرا. اذا ما بقى شيء، وشكرا لكم على صبركم وعلى صبركم انتم النساء اللي عندكم مسؤوليات اخرى في البيت فيما بعد.
السي احمد غادي تعطينا خلاصه ديال هذا النقاش قبل ما ندوزو لواحد ان بيتي اكزرسيس في النهايه ديال 3 الاسئله في دقيقه. تفضل. مجموعة من العناوين الكبرى تمخضت عن نقاش اليوم. أن الأفكار والتصورات هي الغائب الأكبر في هذه الانتخابات، حيث يميل النقاش نحو الشخصنة والتصادم والعنف اللفظي. أن المغرب يعرف تعارضا قويا في المجتمع بين تصورات وتيارات مختلفة، ويعرف تعددية غنية بحاجة إلى تدبير عقلاني. أن التنافس السياسي مشروع يقوم على أساس التنافس الشريف والاحتكام إلى صناديق الاقتراع. أن في الفكرة القائلة بأن هناك توجهان عامان، محافظ رجعي وديمقراطي تقدمي، هي فكرة غير سليمة، وأن الحزب يعتبر، حزب التقدم الاشتراكي يعتبر بأن الصراع اليوم في المغرب هو بين من يريد دولة المؤسسات واحترام القانون والدستور، وتصور آخر يسعى إلى استمرار الحفاظ على احتكار القرار والسلطة والقيم والقفز على صلاحيات المؤسسات وعلى الدستور. إن الأساس اليوم هو مدى قدرة المجتمع على تأطير مختلف مكوناته وإفتاح المجال أمام حرية التعبير والعمل للجميع من أجل بلورة المشترك الوطني العام. إذا كان من أسس الديمقراطية إشراك جميع الأطراف التقدمية والمحافظة، فإننا لا نقبل خطابات التحريض على العنف أو الكراهية. المطلوب اليوم تقوية الدولة الوطنية المغربية ذات السيادة في أفق بناء ديمقراطية وإنجاح الانتقال نحو دولة القانون التي تتوفر فيها شروط الحكامة وفصل السلط والاحتكام إلى صناديق الاقتراع وإلى الحوار والصراع السلمي والتنافس والتوزيع العادل للثروة. ضرورة التكامل في الدولة بين الاجتماعي والاقتصادي الوطني العادل. لقد تقدم المغرب كثيرا في العديد من القطاعات، لكن ما ينبغي أن نقف جميعا ضده هو أي نقوص أو تراجع يهدد المكتسبات المتحققة. أن حزب التقدم والاشتراكية يؤمن بضرورة العمل من أجل جيل جديد من الإصلاحات يهدف إلى ترصيد مكتسبات بداية العهد الجديد، لكن الحزب يرفض تحويل دينامية النقاش السياسي الجديد إلى لون سياسي أو حزب جديد. أن التحالف مع حزب العدالة والتنمية أوجبه سياق حتم على الحزب العمل المشترك من أجل ترسيخ الديمقراطية وتقوية الدولة الوطنية السيادية. أن التحالف بين أحزاب الحكومة يقوم على احترام الاختلاف فيما بينها مع مراعاة الاختيارات الكبرى للدولة المحددة في ديباجة الدستور، والتي هي اختيارات التوجه نحو إنجاح الانتقال نحو الديمقراطية. أن تحالف التقدم والاشتراكية مع حزب العدالة والتنمية كان في ظرف دقيق كان يهدد مكتسباتنا الديمقراطية، مما جعل الحزب يتحمل مسؤوليته من أجل عدم ترك التيار المحافظ يستفرد بتدبير الشأن العام. أن جميع التيارات السياسية والإيديولوجية محكومة بالتطور، ومن ضل خارج التطور يحكم على نفسه بأن يبقى على هامش الأحداث. أن انسحاب حزب الاستقلال من الحكومة قد بشكل مفاجئ انعكس سلبا على أداء مكونات الكتلة في تدبير الشأن العام داخل الحكومة، وأضعف التوازن المطلوب داخل العمل الحكومي. أنه لا يمكن تدبير أي قطاع من قطاعات الدولة اعتمادا فقط على إمكانيات الدولة، مما يستجيب إدماج القطاع الخاص. أن الرصيد الاقتصادي للحكومة ارتبط بإكراهات كبيرة، مما استوجب الضغط بقوة من أجل إرجاع التوازن المطلوب. أن الإجراءات الاجتماعية التي اتخذتها الحكومة قد رافقتها إجراءات أخرى حدت من الآثار السلبية على الفئات الهشة، وذلك في شكل إعانات اجتماعية.
أن البرامج الانتخابية للأحزاب مشروطة بالتوافقات داخل الحكومة، حيث لا يوجد حزب يمكن أن يقرر في الاختيارات الاقتصادية لوحده وبالتالي تنفيذ برنامجه لوحده. أن ثغرات البرنامج الاقتصادي للحكومة مرتبطة بترسبات اختيارات الحكومة السابقة، والتي اعتبرت ثمنا للاستقرار السياسي والسلم الاجتماعي. أن تجربة الحكومة المنتهية ولايتها